تابعتوا معنا هذه مقابله افتتاحيه، مقابله ديال افتتاح العرس الرياضي اللي جمع بين نادي اتحاد طنجه النادي المضيف بنظيره الجيش الملكي، وانتهت بثلاث اشواط لصفر. لا يسعنا هنا الا ان يعني نتقدم جزيل الشكر للجنه المنظمه على يعني كل ما بذلته من اجل انجاح هذا العرس الرياضي، ونشكروا الولايه ويعني وجميع المنتخبين ولا القطاعات الحكوميه على الدعم اللي وفرته لنا في انجاح هذه التظاهره هذه. وهي فرصه اخرى لنجدد يعني العهد مع إيركوليس اللي كانوا سندا لنا وكانوا معنا طوال هذه الاشواط الثلاثه، وكانوا حاضرين وبشده. والحمد لله كيف ما تابعتوا يعني مرت الاجواء المقابله بكل اريحيه. من هذا المنبر كنتمنوا باقي التوفيق للفرق الاخرى المتباريه. حنا الفريق ديالنا فريق اتحاد طنجه، الكل تعرفوا الفريق ديال الالقاب. وقع واحد الفتور في واحد المده بعد 5 سنوات تقريبا. هذه السنه الفريطه كنا تنقلبوا على البطوله، هذه السنه تنقلبوا على البطوله، تنقلبوا على اكثر، يعني ننظموا كما تشوفوا الجمهور اللي عندنا الطريقه باش ننظموا هذه النهائيات. حنا تنطمحوا اننا ننظموا حتى بطولات افريقيا. يعني هذا انا تنقول هذه نسخه مصغره للبطوله الافريقيه. الجمهور ديالنا كلشي تيشوف بان جمهور منظم، جمهور اللي هو تيستاهل اننا نعطيوه ما احسن. الفريق ديالنا وجدناه خصوصا هذه المقابله الاولى ديال الفريق الجيش الملكي اللي هي يعني المفتاح ديال الاستمراريه ديالنا في وسط البطوله. السلام عليكم، ابراهيم بوشدوق مدرب فريق الجيش الملكي. المقابله اليوم دخلنا بواحد العزيمه ساعه. الاجواء ديال القاعه ما خلاتناش نكونوا في المستوى اللي كنا ديما فيه، بحيث ما بعد اول حاجه ما كنسمعوا الصفاره ديال الاربيط. وهذا الجمهور ضغط بزاف نفسانيا على اللعابه ديالنا، وبلا ما وحتى الفريق ديال اتحاد طنجه كان مزيان، عنده لاعبين كبار اكثريه في مركز 3 اللي هما اللي داروا لا ديفيرونس ما بيننا وما بين اتحاد طنجه. والرياضه هي هذه فيها واحد منتصر وواحد منهزم، ومازال الحمد لله مازال عندنا مقابلتين، واحد مع اتحاد الفتح وواحد مع نادي العرائش. وكنشكر الناس ديال طنجة على الترحاب ديالهم. كن دائما على اطلاع بآخر الأخبار والتطورات عبر جريدة بريس تطوان.